أول ما الراجل يعرف يقوم بدورين ويتقن التمثيل وهو بيبكي ودموعه نازلة من عينيه يعرف يضحك الناس، وياخد في المسلسل ولا في الفيلم بدل الدور 3 دور الواد وابوه وجده كمان، يعملوا منه فنان ويحبوا انهم يكرموه فيعملوا له مهرجان، وعلى المهرجان يودوه ويصوروه ويحتفلوا بيه ويقدموا له هدايا ومكافآت. أكرموا الممثل بدرجات عالية وبطرق متنوعة. ولما يكون في واد سريع حبتين وعنده سرعة بديهة وبيعرف يتوقع اللي قدامه هيشوط ولا هيباصي، ويعرف يقطع الكورة ويعرف يشوط وكمان يجيب جون، يعملوا ايه؟ يعملوا له كاس عالم ويقولوا له تعالى بالفريق بتاعك واشترك، واول ما يفوز يدوا له الكاس. ساعتها بقى يقيموا الحفلات وهيصة. ليه؟ ده يعملوا تيشيرتات ويحطوا صورته عليه والرقم بتاعه كمان. العالم بيعرف يكرم خاصته، ممثل كان ولا لعيب كورة. والكنيسة لازم تكرم خاصة ربنا. لما تبقى في كنيسة على اسم كنيسة مين شفيع البيعة بتاعكم، تقول لي ماري جرجس يا ابونا. طب ما تكرم ماري جرجس يا اخي. مش عارفين نكرم القديس. دي الخيبة بتاعتنا دي. ده حد تبع ربنا، حب ربنا، قدم نفسه كاملة لربنا وربنا بيكرمه. اصلا ربنا قال ايه؟ اكرم الذين يكرمونني. وان كانت السماء تفرح بخاطئ واحد يتوب، امال كان بالاولى واحد زي ماري جرجس. ليه اكرام كبير في السماوات فوق، الملائكه تديله تعظيم سلام. الملائكه أليس جميعا ارواحا خادمه لاجل العديدين ان يرثون ملكوت الله. الملائكه ارواح خادمه. يعملوا ايه مع ماري جرجس؟ يكرموه. واحنا في الكنيسه هنا مديونين قوي لاكرام القديس الشهيد الجميل ده ماري جرجس الروماني. الكنيسه عملت له بدل العيد 2 1 في 1 5 ده عيد استشهاد القديس، والنهارده تكريس الكنيسه اللي في اللد. عايزين نكرمه، والنهارده في العشيه بتاعته عايزين نطلع بره كده واحنا ماشيين نكون اتعلمنا حاجتين: ازاي نكرم القديس الشهيد ماري جرجس، وليه ماري جرجس قديس؟ ايه اللي عمل ماري جرجس قديس؟ انا نفسي نبقى قديس. تصدق حد في الكنيسه هنا نفسه يبقى قديس؟ عيانين يعلم الله. خد الكلام على حالك. في حد في الكنيسه هنا نفسه يبقى قديس؟ قول انا. خد الكلام على حالك بقول لك. يبقى انا نفسي ابقى قديس. طب ما انا اشوف ماري جرجس ايه اللي عمله ماري جرجس علشان يبقى قديس، ونكرمه ونقوم بالدور على اكمل وجه ونكرم القديس. لو جيت بصيت على لعيب من اللاعبين الكرة الجامدين اللي معروفين لدى الاطفال الصغيره، الاطفال الصغيره دي عارفه اسامي اللعيبه المشهوره ومعروفين. قول لي بقى، لما العالم اجمع يعمل هيبه وشنه ورنه للعيب كوره معروف على مستوى العالم، طب ايه رايك في مدى الاحتمال اللي استحمله اللعيب الكوره ده؟ جري حبتين زياده وهو بيعمل حاجه بيحبها، محدش ضغط عليه ولا حاجه. يعني طلع قدام الكاميرا ومثل فعملوه فنان. يعني فين الاحتمال اللي استحمله؟ مدى الاحتمال مقارنه باحتمال الشهيد ماري جرجس 0 على الشمال، بعيد قوي الكلام. يبقى اللي احتمل اكتر نكرمه اكتر، وندور في حياته ونشوف هو ليه ماري جرجس اصلا قديس. ده عندنا ابونا جرجس. ولو دورنا في شعب الكنيسه نلاقي نص الناس عندهم عيال اسمهم، يجي لك طفل تسمي جرجس. ده اكتر اسم مسيحي منتشر من الكرازه كلها ان لم يكن في المسيحيه كلها، اسم جرجس. مفيش فصل تدخله ما فيهوش جرجس، مفيش جيش كتيبه في جيش ما فيهاش واد اسمه جرجس.
يعني جرجس ده منتشر وموجود ومعروف. ايه اللي عمل منه قديس؟ نرجع للتاريخ نشوف عيشته كانت ماشيه ازاي. العيشه بتاعته والحياه هي اللي تبين، مش بالكلام. عمرنا ما سمعنا عن قديس في السنكسار قال ايه؟ قال اصلك كتاباته كويسه. كتاباته كويسه؟ هو في احسن من كتابات اورجيانوس؟ بس الكنيسه قالت ده علامه، ما قالتش ده قديس. قالت العلامه اورجيانوس اللي كان بيكتب في 6 كتب في وقت واحد. يبقى مش بالكتابات. طب بالممتلكات؟ لا يا عمي، لا. القداسه بالعيشه المشروطه محطوطه. عيشتك شكلها ايه؟ نحطك تبع القديسين ونزفك يا عم. احنا زفناك زمان وانت صغنطط. اسال الاباء الكبار اللي عمدوكوا. ست هانم لبست الحته التمام وشالتك ولبستك الابيض يا ريس. ما انت كنت في يوم من الايام طفل، اوعى تفكر انك كبير من يومك وانت طفل صغنطط كده وجم زفوك. واللي زي نشكر ربنا نتزف بدل المره 2، مره في الميلاد ومره في الجثمان. نشكر الله. كده كده الزفه مستنيها، هتيجي الزفه، جايه الزفه. طيب عايزين نعمل منك قديس لان هذه هي اراده الله. ايه؟ قداستكم. يا رب نفسك في ايه؟ يقول عايزكم قديسين. انا نفسي تبقوا قديسين. طب عيشه ماري جرجس تقول انه قديس. ايوه، سنه 263 ميلاديا اتولد الشهيد العظيم ماري جرجس الروماني. ابوه اسمه انستاسي وامه اسمها سؤوبستا. انستاسي كان شغال في الجيش. الملك ايام انستاسي كان فرحان بانستاسي قوي لدرجه انه خلاه تبع الحرس الجمهوري بالكلام بتاع اليومين دول. يعني منين ما يروح يدخل غزوه يدخل بتاع ياخد معاه انستاسي يمشي معاه. رايح فين يا انستاسي؟ يقول هو الملك يمشي في حته من غيري؟ ليه؟ ده انا معاه منين ما يروح. عارفه انستاسي ده الملك حبه قوي قوي قوي. بس اول ما عرف انه انستاسي مسيحي قال له تعالى لي يا انستاسي، يا تسيب المسيحيه وتعبد الاوثان زينا يا هنقتلك قدام الناس. اتاري ابو ماري جرجس كان شهيد، قدم رقبته لمين؟ للسياف علشان بيحب المسيح. الواد ابنه جورجيوس ده ماري جرجس كان عنده ساعتها 16 سنه. اتربى في مخافه الله، أعلى مستوى التربية. ودي رسالة للواحد فينا. خدوا بالكم من عيالكم، خدوا بالكم من عيالكم. العالم مليان شر بره، الشر ملوش آخر بره، الشر كتير. خدوا بالكم من عيالكم، ربوا عيالكم في مخافة الله. صلوا لأجلهم واكتبوا أساميهم وحطوها على المذبح. اشغل بالك انك تصلي للعيال اللي لسه طالعه بتتربى دي. هتربيها فين بعيد عن مخافه الله؟ الانتاج الرسمي للاسره المسيحيه انتاج قديسي. طلعته دكتور يا ابونا. دكتور؟ ايوه يا ابونا مميز. طب وفيها ايه لما يطلع قديس ويطلع دكتور قديس؟ احسن ما يطلع دكتور وبيشرب حاجه كده ولا كده. هنقول لك تربيه ايه؟ التربيه الطين دي، هي دي تربيه دي. ربوا عيالكم في الصدق، ليكن كلامكم نعم نعم ولا لا وما يزيد عن ذلك فهو من الشرير. ربوا عيالكم في الامانه لانه الامين في القليل امين في الكثير ايضا. ربوا عيالكم يحبوا الصلاه لانه قال لك صلوا كل حين ولا تملوا، باستمرار صلاه. ربوا عيالكم في مخافة الله في طاعة الوصية. سيد المسيح يقول ايه؟ من يحبني يحفظ وصاياي. طب اللي ما يحبنيش ما يعملش بالوصايا. ايه العربون بتاع انك بتحب ربنا؟ تنفذ الوصايا. لما اقول لك تعالى كلني، كل من جسدي واشرب من دمي، ونايم مش عايز تيجي تصلي القداس تقول لي انا بحب ربنا. اخبار ربنا في حياتك ايه؟ تقول لي ده حبيبي. يا راجل حبيبك حب مع قف التنفيذ. بحبه وما بنفذش وصاياه وما بسمعش كلامه، ده مش حب بالمره. عايزين نربي عيالنا على كلمه عيب وكلمه حرام. لما الواد يبص على واحده ماشيه اقول له يا ابني عيب، ده من نظر الى مرأة واشتهاها فقد زنى بها
في قلبه، ربيه على كلمة عيب. اطفي السيجارة اللي في ايدك دي، عيب. سجاير عيب وحرام، عيب وحرام. انت طلع لنا باختراع جديدة؟ لا، انا اقول لك على حاجة، كل جنيه تجيب بيه سجارة انت تقدر تحوشه، تجيب كيلو دم في القصر العيني، تحط الدم ده في جتة واحد هيموت ناقص دم، يبقى منحت حياة لبني آدم. ايه رأيك؟ ايه رأيك انه الكم قروش القليلين اللي هتجيب بهم السجاير ممكن تمنح انسان حياة من جديد بسبب انك محوش القرشين بتوع علبة السجاير؟ يبقى السجاير ايه؟ حرام وعيب، مش بتضر الجسد، والجسد ده وزنه قدام ربنا، لازم على طول قدام ربنا اقوته واربيه. جسدي ادربه واقوته واربيه واخاف عليه قدام الله، لانه دي وزنه. هيقول لي اديني الوزنه اللي انا مديها لك، دفنتها ليه في التراب؟ خلي بالكم، اصلك احنا ما بنربيش عيالنا على حسب ما بنقول لهم. شفتوا انستاسي عمل ايه؟ قدم رقبته للاستشهاد. طلع له جرجس ابنه عمل ايه؟ قدم رقبته للاستشهاد. زي ما بنعيش عيالنا بتطلع. خلي بالك يا غاليه، لو بتتكلمي في التليفون مع اختك وتقولي لها يعني بصي ما تقوليش لجوزك، انا ما رضيتش اقول له، خلي الموضوع ده بيني وبينك. بنتك سامعه انك بتخبي حاجه على ابوها، لما تيجي تخبي عليكي بقى لما تكبر وتبدا تعرف زيد وعبيد وتبدا تخبي عليكي، ما تقوليش انا مش عارفه البت دي طالعه كده ليه. يا حبيبتي شبهك، واخده منك وشاربه من عمايلك، مش بتداري على ابوها وسمعتك في التليفون فبتعمل زيك. اصلك التعليم والتربيه بالتلقين والكلام في المدارس ومش نافع، امال في البيت يبقى ايه؟ اوعى تعمل زي اللي في المدرسه، صدق ما تنفع خالص التربيه زي تربيه المدرسه. المدرسه هيحفظوهم، واول ما يمتحن ويجيب صدقني 100%، ويسيبوا ال3 شهور بس دول وطلعوا مصيفين 3 ولا بتاع، واسالوا في اي سؤال ما يجاوبش. ميح هو بيذاكر عشان يحط اللي ذاكره في الورقه، ينجح يجيب درجات عاليه. هات لي ايس كريم بقى يا بابا، خلاص انا كده جبت اعلى الدرجات، عزمني في كنتاكي، يلا وديني يا بابا فسحني يا ابويا. ليه؟ انا جبت الدرجات العاليه، وبعد تلاقيه نسي. اوعى نربي بالكلام، اوعى نربي عيالنا بالكلام. ما رجلش تربى تربيه في مخافه الله. عارف لما حضرتك تبقى قاعد قدام التلفزيون، بسم الصليب، كل ده التلفزيون عنديكم ده بيتشفط ده كده ولا ايه؟ بيتمط. لما تبقى قاعد قدام التلفزيون وتيجي حته بايخه كده في المسلسل ولا في الفيلم، حاجه بايخه يعني 2 بيحبوا بعض والحب عالي، وانت متنح في المشهد، ايوه ومركز، فالواد يبص عليك ويبص على الشاشه، يبص عليك ويبص على الشاشه. اوعى تفكر ان الواد ده لما يكبر مش هيتفرج على حاجه بايخه وتقول انا عايزه اخد ولدي ده اوديه مركز لادمان الاباحيه علشان بدا يبقى قليل ادب ويتفرج على الحاجات البسيطه اللي بتقع مننا دي بتغرس في عيالنا طين وهباب، ما بتطلعهمش قديسين ابدا ابدا، ما ينفعش. تليفون يرن، ما عايزش الرد انا على التليفون، فاقول لبنتي ايه؟ خدي ردي وقولي لهم بابا دخل ينام، بس استني لما اخش انام. تقول لي يا بابا طب ما احنا عايزين نقعد معاك. اقول لها استهدي بالله يا بنتي، ما انا مش عايز الرد وفي نفس الوقت هيرن 30 مره، ده رد عليه قولي له وانا هنخش ننام. ما انا مش عايز نكذب، هطلع بنتي كدابه، هتطلع كدابه لما نكذب. انا الحياه في مخافه الله، اوعوا تفكروها سهله. ده بقول لك ايه، انستاسي عمل ايه؟ قدم رقبته للموت. فضل عايش جرجس مع امه و2 اخوات بنات، اساميهم صعبه ما عرفتش احفظها. والمهم كبر شويه، ابوه مات قدام عينيه. مش المفروض ده يحصل يا حبايب؟ لما ابويا يموت قدام عينيا يبعد عن المسيحيه؟ لا، ده تزاد ايمانا. للناس اللي بتقول هي طريق ربنا طريق صعب، ليه؟ ده المره الوحيده اللي السيد المسيح الزم فيها التلاميذ. متى الزم السيد المسيح التلاميذ؟ مره في الكتاب المقدس في ال4 أناجيل. حد كده شاطر يقول لي؟
هو دايما يوصيهم وصية جديدة: أوصيتكم أن تحبوا بعضكم بعضا. يؤمر الله الآن، يأمر جميع الناس في كل مكان أن يتوبوا، لكن المرة دي ألزمهم. متى ألزمهم؟ أن يركبوا السفينة. ألزمهم يركبوا السفينة. عارفين سمعوا كلامه أول ما ألزمهم وقال لهم ادخلوا البحر واركبوا السفينة. عارفين إيه اللي حصل؟ سمعوا الكلام وركبوا، بس الموجة عليت والريح زادت وشافوا الموت بعينيهم. هي إيه أعلى درجات الضيقة في الدنيا؟ العيا، الحادثة، الاحتياج والفقر. أعلى درجة خالص هي درجة الموت. المسيح له المجد ألزم التلاميذ، لما سمعوا هذا الإلزام داجوا الموت. بس خلي بالك، لو وصلت في الضيقة لدرجة الموت، لدرجة عالية قوي من الاحتياج والضيقة والوجع، طالما انك ماشي في إلزام المسيح اللي قالك عليه وبتنفذ الوصية، تراه يأتي إليك ماشيا على الماء. يعني اللي فوق العقل جالهم ماشي على المية ده. ومش بس كده، ده قال لهم: خد يا انت تعالى امشي على المية. نده على بطرس قال له امشي، وقام مشي على المية. ايه ده؟ أصل لما بيلزمني بأمر ونفذه، وهذا الأمر صعب جدا في عز الضيقة، خلي بالك، يأتي إليك ماشيا على الماء. يعني كل اللي فوق عقلك يتم بطريقة غير متوقعة. هو ده المسيح بتاعنا. طالب مننا علشان نوصل في القداسة نربي عيالنا في مخافة الله. نربي عيالنا في مخافة الله. عايز حاجة تاني مننا يا رب؟ يقول ممكن أتك على نقطة صغيرة وهي بطلوا شكوى شوية. إيه حالك؟ شاكية وباكية وعايطة وحاكية وقايلة اللي جواكي وريتك مرتاحة باستمرار. يا ابونا استنى يا ابونا، عايز اقول لك على حاجه. البت يا ابونا، البت ما اتجوزتش يا ابونا، البت ما اتجوزتش يا ابونا. اعمل ايه في البت اللي ما اتجوزتش يا ابونا؟ يا ابونا ايه ده؟ مين قال لك انه بنتك دي جت في الدنيا دي عشان تتجوز بس؟ فيها ايه لما ما اتجوزتش؟ معيشه ملكه برنسيسه وفي اميره. هو ايه اللي اتخلقت عشان تتجوز؟ فاهمينها غلط يا عيني. عادي طالما انها عايشه في مخافه الله. طب ايه رايك لو اتجوزت وشيلها الطين ونكد عليها وتيجي تقعد جنبك يغضبها ويبعتها عند امها تاني؟ ايه رايك؟ لا، ما تتجوزش وتعيش في خير ابوها احسن. ما تتضايقيش عليها. اصلك احنا ايه؟ دايما شاكيين. الاحتياج وجعنا. لما الدنيا غليت علينا والاسعار ولعت اتوجعنا يا رجاله. مش راجل وحاسس باللي بقوله، ده احتياج علينا. كل الدنيا اللي غليت وجعتنا كلنا، فبقت الشكوى في لساننا باستمرار. اقول لك ايه يا ابونا؟ بس صدق مطايقها. اقول له ايه دي؟ المصاريف؟ يقول لي لا، اللي ماسكه المصاريف. الماسكه المصاريف ده الست هانم، صدق مطايقها. هات وهات وهات. هحول انا من كلمه وهات وهات دي. تعبت يا ابونا، تعبت. هي عايزه حبه احتمال. بدقات كثيره ينبغي ان ندخل ملكوت السماوات. احسبوه كل فرح يا اخوتي حينما تقعون في تجارب متنوعه. خفه ضيقتنا الوقتيه تنشئ لنا صقل مجد ابدي. لازم يبقى في ضيقه في الدنيا، لازم. وما نعيش الدنيا سبهلله هنا، يبقى مش هنروح فوق في النعيم الابدي. لينا قديسين زي ماري جرجس الشاطر يصنع صداقه. دي حاجه اسمها بركات صداقه القديسين. احنا احسن شعب نبوس الصوره وهي معديه. رايحين فين النهارده؟ ماري جرجس يا ابونا والزفه يا ابونا. استنى يا ابونا، استنى واحده واحده. ايه؟ استنى لما ابوس الصوره. ايه ده الشغلانه دي؟ هو انا نكرم ماري جرجس ان انا ابوس الصوره بتاعته؟ لا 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 خالص. اقول له يا ماري جرجس قول لي، يديك الشفاعه كلها، اشفع فيا وقول لي عايز ابقى قديس، اعمل ايه؟ اديني الطريقه، الخطوات المتبعه للوصول لدرجه القداسه.
كراجل مننا نفسي ابقى قديس. اعمل ايه عشان اوصل للقداسه؟ القداسه التي بدونها لا يرى احد وجه الله. ادينا شوف قد ايه في الدنيا اللي ربنا خلقها، ولكن كان في يوم من الايام كان في 2 مليون بني ادم، اللي ربنا انقذهم في الفلك كانوا 8 بس، والباقيين نزل عليهم الفلك وماتوا. يا رب انا عايز ابقى قديس، عشان شكلك كده يا رب انت مش هتخلي يدخلوا الملكوت غير القديسين بس. قدسني، عاوز ابقى قديس. يا ماري جرجس قول لي الفوله فين؟ يقول لي اقول لك انا. انظروا الى نهايه سيرتهم وايه؟ وتمثلوا. يبقى انا ابص على ماري جرجس واقول له اللي ادالك الاحتمال بدل السنه 7 سنين، اديني الاحتمال، اديني اعيش الاحتمال، حياه الرضا والشكر. شكر ربنا على ايه؟ على الورم اللي جه في ركبي بيخليني اجي الكنيسه بالعافيه. نشكر الله. عامل ايه يا استاذ؟ الحمد لله. ايه يا عم انت تتخانق معايا؟ ده انا بقول لك عامل ايه؟ قول الحمد لله ونشكر فضله. اشكر الله مش بالكلام، امال بايه؟ بالعيشه وبالحياه. انظر لنهايه السيره وعيش زي ما سيرته كانت ماشيه، ماسك في الايمان. جابوا له سم، حطوا له سم، قالوا له اشرب بسم الاب والابن والروح القدس اله واحد امين. شرب. السحر قال ايه؟ لا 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 لا، دي حركه سحريه عملها جرجس علشان ما يموت. اربطوا يكتفوا ايديه ورا ظهره، كتف. قال له اشرب، قال له اشرب من هنا ولا من هنا ولا من هنا ولا من هنا؟ قال له اشرب زي ما تشرب، بس المهم انك تشرب. رشم الصليب. شوف قوه فعاليه الايمان بالصليب توصل لفين؟ تنقذه من السم المميت. واحنا مش عارفين نرشم الصليب كما ينبغي. رشمنا للصليب، بنرشم الصليب على الحاجه يعني تخيل ابونا كده لما يكون في عشيه ولا في قداس ويجي بكل ايده يرفعها لفوق، السلام إيرين باصي. ايه يا ابونا بيرشم علينا الصليب وانت بتتكلم مع اللي جنب منك؟ انت حاسس بفعاليه الصليب وعمل واشاره الصليب عليك؟ دي معناها ايه؟ يعني يا رب هات السلام الله الذي يفوق كل عقل وكبه على عيالك. هو ده النتيجه اللي نوصل لها، بس يعني علشان فعاليه الصليب ضعيفه مش مدركينها، يعني دينا هو على ما تفرج. عايزين قديسين في الكنيسه، عايزين قديسين. عارفين لو حضراتكم قديسين فعاليه الطلبه اللي بتصرخوا بيها وتقولوا لي ولا روحك ايضا تعمل فيا فقدم توبه صادقه وابقى معاكم من ضمن القديسين. كان كلام مش كلام قديسين. مش هنبوس في الصور، مش جايين نلف وزفه ونتبع اتباع اهل العالم بالزغروطه. يا ستي اللي كنت بالزغراطي الله يسامحك، ربنا يرحمك ويسامحك. العالم بره لما يحتفل بالفنان يزغرط ويسقف، في الكنيسه كل مهابه وخشوع لبيت الله، بكل مهابه وخشوع. زغرطه ايه اللي انت فرحانه بيها دي؟ ده انت تاخدي من الصوره وتقولوا له اللي ادالك احتمال يديني، جويني وخليني يبقى عندي ايمان، احب الصليب وامسك في الصليب واشاره الصليب طول ما يعدي من جنب منك. ابوس رفات القديسين. خلي بالكم القديسين ليهم مكانه عاليه، ده من غير الشهداء كان زماننا مش مسيحيين. هو ايه اللي وصل الايمان لينا غير الشهداء اللي بذلوا حياتهم ودمهم علشان الايمان يوصل لحد عندنا؟ ما كناش هنبقى مسيحيين يا مسيحيين. نشكر القديسين، نشكر ربنا على وجود القديسين الشهداء دول اللي بذلوا دمهم علشان الايمان يوصل لحد عندنا. احتملوا كتير علشان خاطرنا. مش تقول لي انا ما اعرفش ماري جرجس ده، ما تعرفوش ليه؟ لا ده المسيح. اقول لكم على حاجه في العهد القديم، لما كان موسى بيتمشى في ارض مديان في البريه وماشي، بالرغم انه يتمشى في الارض دي 40 سنه، يحصل ايه؟ يحصل يلاقي العليقه مشتعله والنار لم تاكل اغصانها، لم تحرق اغصانها. فقال اميل لانظر لماذا تشتعل النيران في العليقه والنار لم تاكل اغصانها. فربنا قال له اخلع عليك من رجليك، لانه الارض اللي انت واقف فيها ارض مقدسه. فقال له انت مين؟ انت مين يا رب؟ قال له انا اله ابراهيم
وإله إسحاق وإله يعقوب. ربنا لما أراد بالتدبير الإلهي إنه يظهر لموسى النبي ويقول له هو مين، مرضيش يقول له أنا الذي كائن منذ البدء، أنا خالق السماوات والأرض وأنا صانع العجائب والمعجزات، أنا الذي لي السلطان المطلق، أنا الذي أشبع كل حي من رضايا. ما قالوش كل الكلام ده. أمال قال له أنت مين يا رب؟ قال له أنا إله إبراهيم. نسب نفسه لأبويا إبراهيم. مش هو ده إله ماري جرجس برضه ولا إيه؟ بينسب نفسه للقديسين، بينسب نفسه للي بيتقوا ربنا ويكرموا ربنا في حياتهم. يبقى ربنا ده بتاع مين؟ بتاع القديسين. أنا نفسي أقول له ربي وإلهي، يبقى حطيني من ضمن القديسين. لما لقى الشر زاد والفساد الأخلاقي والنجاسات ملأت البلد في سدوم وعمورة، قال إيه؟ قال أنزل نار وكبريت من السماء أولع في كل الناس، ولكن هل أخفي على عبدي إبراهيم ما أنا قد أفعل، ما أنا صانع؟ لا، هرجع لأبويا لإبراهيم أقول له على لا، ده إبراهيم ده خليل الله صديق الله. هرجع أقول له يا إبراهيم أنا هعمل الأمر الفلاني. قال له ديان الأرض كلها لا يصنع عدلا، أتهلك البار مع الأسيم. أنت بتقول إيه يا إبراهيم؟ قال لك أنا براجع ربنا في الكلام اللي قال عليه. مشيئة الله يحرق البلد، إرادة الله يولع في الناس، ينزل عليهم نار وكبريت، لكن أنا تدخلت في إرادة الله وناقشت الأمر وتحاججت معاه. يا رب أتهلك البار مع الأسيم، أديان العدل كله لا يصنع عدلا. فيقول له عايز إيه؟ يقول له لو لقيت 50 تسامحهم؟ يقول له ماشي. مفيش 50 يا إبراهيم. طيب لو 40 30، طب لو 20، أتسمح لي هذه المرة أن أقف وأتكلم أمام الديان العادل؟ قال له قول. قال له لو لقيت 10 تسامح البلد كلها بالملايين اللي فيها؟ قال له ما فيش. عارفين يا حبايب لو في 10 كويسين كانت البلد ما ولعتش. 10 بس كويسين ما كانتش البلد ولعت. احنا كنا بنبكي بدل الدموع دم لما بيبان الكنيسة اتقفلت في وشنا أيام كورونا. لو كان في 10 كويسين ما كانتش البيبان اتقفلت. يا أبوي عطين وشيل الطين. كلام صعب متعب. يعني ما فيش 10 كويسين. كان عايز 10 كويسين بس يرفع الوباء والبيبان تتفتح، بس سمح ليه بقفل البيبان. بيدور على 10 كويسين. ده أمر صعب للغاية. لو واحد كويس في البيت يملى البيت بركة. واحد منكم يبقى كويس في العمارة اللي حضرتك ساكن فيها، يا بتاع مصر الجديدة اللي العمارة كبيرة، انت لو كويس واحد بس قديس في العمارة صدق تبقى بركة للمكان كله. قال لأبويا إبراهيم ايه؟ أباركك وأصيرك بركة. يا أبوي بركة يعني مش البركة تبقى عندك في بيتك، لا، ده انت منين ما تروح تبارك المكان. كان ليه ابويا الله ينيح نفسه كانت في عركه في البلد، وجم الاباء راحوا وجم تجاسروا كمان واخذوا العمده بتاعت البلد وقالوا له تعالى معانا يا عمده علشان العركه جامده وبيقتلوا بعض، الموضوع كبير. وراحوا والعمده برضه ولا بالتخويف نفع ولا بالمسايسه والتشجيع نفع. فجي واحد من الاباء الحلوين اللي عندنا دي قال له ما تيجي معايا يا عم عياد. قال له اروح فين؟ كلام اللي اقوله انا وده ناس كبارات واغنياء، انا راجل فقير. قال له بس تعالى معايا بس يا عم عياد. اخذ وراح بيه المشكله. هتقول ايه يا ابويا؟ قول انا ما اقولش قدام الناس دي كلام، انا نقول ايه؟ ده متعلمين واغنياء وناس كبارات. انا بس رحت قالوا ان المشكله خلصت. انا ما عارفش يا ولدي خلصت ليه، انا ما عارفش ايه المشكله اصلا. انا بس رحت. عارف ايه أصيرك بركه دي لما فعاليتها تشتغل من خلال علاقتك واسير انا وانت على نفس الخطاوي اللي مشيوها نمشي زيهم. مش هو ده ماري جرجس اللي استحمل وجع ركب وانت واقف تصلي، استحمل تجوع مرة بالليل وتاخد العشاء اللي الهانم عامله لك وتنزل تديه للراجل الغلبان اللي تحت وتنام جعان مرة على نفسك
على نفسك كده، دوق طعم الجوع، دوق طعم الوجع بإرادتك، بدل ما يجيلك من بره غصب عنك تبقى مشكلتك مشكلة. دوقه بإرادتك مرة. قول أنا النهاردة سهران هصلي طول الليل بدموع عينيا. ليه؟ عشان ربنا يغفر خطية فلان. ايه ده انت حاطط كتفك وشايل ليه؟ يقول لك انا شايل خطية اخويا، مش احتياجات اخويا، ده انا شايل خطيته بصلي عوضا عنه. بعمل مطنيات ونازل اصلي وابكي قدام ربنا اقول له يا رب، يا رب اغفر لي خطيتي اللي اخويا عملها. نسب الخطية. قال ايه بولس الرسول؟ قال له انا اوفي، هو مديون بس انا اوفي عوضا عنه، بقدم توبة عوضا عن اخويا اللي مش عاوز يتوب. ما ده سكة من سكك القداسة. سكة القداسة مش بالساهل، مش انك تيجي باشا سلطان ولما يجي ابونا يقف على المنجلية ويقول اللي ما حضرش قراية الانجيل ما يتناولش. ليه يا ابونا؟ ايه الشغلانة دي؟ يعني اللي ما حضرش ما يتناولش؟ ما نتناول يا ابونا، احنا جايين يا ابونا عايزين نتناول يا ابونا، اتأخرت راحت عليا نومة مش مشكلة. صدق ابونا بيحطك على الطريق السليم وبراحتك يا عم. يعني هو اللي تناول بعد ما نفذش كلام ابونا بيجي قديس؟ ده راضينا العمليه والصحه النفسيه اللي فيه بس، لكن ما طلعناهوش خطوه لقدام في حياته الروحيه. لا نفذ كلام الكنيسه وتعالى اقرا الانجيل، لانه كلمه الله تغسلني فابيض اكثر من الثلج، وقال لي انتم انقياء من اجل الكلام الذي كلمتكم به. نفذ بس الوصيه. ده من يحبني يحفظ وصاياي. احط الوصيه في التطبيق العملي وليس في الكلام وحفظها. ما قال لي الشاب الغني ايه لما راح له الشاب الغني؟ قال له قول لي ماذا اعمل لارث الحياه الابديه؟ قال له احفظ الوصيه. قال له ده انا حافظها من وانا صغير. قال له لا اقصد اعملها. مشي مضى حزينا، ما كانش عايز يبيع. القديس الانبا شيشوي، القديس الانبا شيشوي عشرات السنين في نهايه ايامه في الدير قداسه عاليه قوي، والكل بيشهد له في قداسته. ولما جه يموت يتنيح، اتلموا حواليه ولاده الرهبان المحبين ليه، جم حواليه كده ياخدوا بركته قبل ما يموت. فقال لهم ايه؟ قال لهم يا اباء صلوا لاجلي. قالوا له نصلي لاجلك ايه؟ قال لهم نفسي يا رب انا يديني فرصه اقدم توبه قبل ما اموت. قالوا له توبه؟ انت لسه عايز تتوب؟ قال لهم ايوه انا نفسي اقدم توبه، ربنا يديني فرصه اقدم توبه واتوب قبل ما اموت. سمعوا صوت من السماء بيقول ائتوني بتائب البريه. تائب البريه يقول عايز فرصه توب. ولما اجي اقول لك انت مين اب اعترافك؟ تقول الله يريح نفسه تنيح في 96. انت من 96 ما اعترفتش؟ ما انا ما بنعملش حاجه يا ابونا. شايفين نفسنا احنا احسن الناس واحنا اشر الخطاه. القديسين هم اللي بيقولوا ارحمني يا رب انا عبدك الخاطئ. بس هم دول القديسين اللي بيقولوا كده. يعني عارف العشار والفريسي دخل قال له يا رب انا لست مثل باقي الناس وبعشر الفلوس اللي معايا، ولست مثل الخاطفين ولا الزناه ولا زي العشار ده كمان. لكن العشار قال له ارحمني يا رب انا عبدك. مين اللي خرج مبررا؟ اللي يدخل بكل مهابه وخشوع الكنيسه ويوطي راسه ويقول له اما انا فبكثرة رحمتك ادخل بيتك واسجد امام هيكلك بمخافتك. ارحمني يا رب انا عبدك الخاطئ. صدقني ده اللي يروح مبررا. هي سكه التوبه وسكه القداسه للدرجات دي صعبه يا ابونا؟ لا ده في سكه سهله خالص. ابويا حبيبي حكى لي على حدوته على واحد، ابويا لوجا صدروس، يقول ايه قدس ابونا ده؟ يقول في واحد اسمه عم سمعان سنه 1950 كان شغال زبال، وهو رايح الشغل بتاعه يروح يقف على باب الكنيسه عشان ريحته وحشه ولابس لبس وكان لابس برنيطه كده. يروح على باب الكنيسه يقلع البرنيطه ويقول له صباح الخير يا ربي يسوع، اقف معايا وارزقني. ويلبس البرنيطه ويروح الشغل. يفضل يشتغل طول النهار وبالليل وهو راجع يعدي على الكنيسه. اول ما يدخل عند الكنيسه يجي قلع البرنيطه يقول له مساء الخير يا رب يسوع، شكرا على الرزق اللي رزقته لي، شكرا، نتقابل بكره على خير لو سمحت. ويلبس البرنيطه ويروح. عمل الكلام ده عشرات السنوات وجه السن.
السل موت مراته وبناته الاتنين وبيجي لوحده، وبعد فترة صغيرة عي دي يعني مرض، يعني جاله مرض. فالمحبين اللي في الكنيسة أخدوه شالوه هلا بيلة وراحوا ودوه مستشفى ودفعوا فلوس المستشفى وقال لهم عالجوه. بعد مرور فترة الممرضة تقول له ايه يا عم سمعان، ايه انت مقطوع من شجرة، ما فيش حد خالص يجي يسأل عليك، احنا خايفين لا تموت ما نعرفش نروح بجثتك فين. انت يا عم سمعان جيت لنا منين بس؟ انت تبع ايه يا عم سمعان؟ طيب ما فيش زيارة من اي حد ليك؟ قال لها ازاي الكلام ده، انا كل يوم الصبح بيجي لي زيارة وبالليل يجي لي زيارة. قالت له زيارة ايه؟ قال لها السيد المسيح له المجد بيجي لي الصبح يقول لي صباح الخير يا سمعان شد حيلك وانا معاك، وبالليل يجي لي تاني السيد المسيح له المجد يقول لي مساء الخير يا سمعان اتمسك بيا وما تخافش انا معاك. فقال ده الراجل شكله فوت، ما التحاليل والاشعاعات بتقول انه جرب يموت، يعني كل حاجه باظت حتى مخه. فراحت في قداس قالت لابونا يا ابونا عارف عم سمعان اللي وديته المستشفى، انا الممرضه بتاعته، عم سمعان بيخرف يا ابونا وبيقول انه السيد المسيح بيجي له في ظهرات الصبحيه وبالليل. قال لها كلام ايه الكلام ده لحسن يطلع قديس، ده كانت مراته ست تقيه وبتاعت ربنا. طب اروح ازوره. ابونا راح يزوره، ازيك يا عم سمعان انت وشك منور كده ليه؟ يقول له خلاص ما انا المرض يعني تفشى في جسمي كله وجرب يخلص عليا. ايوه خلاص يعني المرض مسكني. انت يا عم سمعان قول لي هو في حد بيجي يزورك؟ قال له ايوه يا ابونا، في البني ادمين انت اول واحد تجي لي، لكن السيد المسيح بيجي لي كل يوم الصبح وبيقول لي وبيجي بالليل وبيقول لي. قال له طب امبارح جالك بالليل؟ قال له ايوه يا ابونا، ده النهارده الصبح جه قبل منك يا ابونا، جه هو الاول. قال له طيب قال لك ايه؟ قال لي خلي بالك يا سمعان الجمعه الجايه هاجي اخدك، جهز نفسك انا هاخدك الجمعه الجايه. قال له طيب يا سمعان شكلها طارت منك خالص، على العموم انا الجمعه الجايه نصلي القداس ونجي لك. قال له ماشي. ومشت الايام والجمعه جت، ابونا صلى قداسه وراح يزور عم سمعان في المستشفى. قال له يا عم سمعان يعني الدوره الدمويه شدت حيلها كده معاك ووشك نور يعني من جديد، التحاليل بره بتقول انك هتموت بس وشك منور كده تمام. قال له ايوه يا ابونا انا مستنيك، انا فرحان انك جيت. قال له طيب المسيح جالك؟ قال له بيجي كل يوم الصبح وبالليل. قال له النهارده الجمعه جالك؟ قال له استنى اهو جه اهو ماشي. ومات عم سمعان زي ما كان جاي لابونا من قبل كده. طريقه ساذجه جدا لتكوين العلاقه مع الله بدون الدراسات والبحث العلمي والعقيده والامور الصعبه. انا ما بنصعبش عليك الامر، بقول لك عم سمعان دخل الملكوت اهو قدام عيان بيان قدام ابونا ودخل الملكوت اهو. انا ما بقولكش يا اخوي القبط مهم في الكنيسه، بس لما فهمتش معلش من النوع اللي ما بيفهمش قبطي ما تزعلش، بس اتجي ربنا اتجي ربنا. اهم لغه في الكنيسه القبطي، على عيني وراسي رقم واحد القبطي طبعا طبعا، ده لغه اجدادنا القبطي لازم القبطي، بس لما بتفهمش قبطي ما تزعلش قوي، حاول تجتهد. ما عرفتش اتجي ربنا. الديانه الطاهره عند ربنا هي ايه؟ هي افتقاد الارامل والايتام وحفظ النفس، الانسان نفسه طاهرا. هو ده العيشه التقيه امام الله، تجول تصنع خير وتحب كل الناس وتنفذ الوصيه عشان نبقى قديسين، ما نبقاش كما لقوم عاده. القداسه بدونها لن يرى احد وجه الله. القداسه مطلب من الله، هذه هي اراده الله قداستكم. فلنحيا في القداسه، نجتهد ان نصنع صداقه مع القديسين، نمسك في كل قديس وكل واحد فينا وليه شفيعه، وتشفع براحتك مع القديس اللي يعجبك، بس خلي بالك انت من ولاد ماري جرجس. لو سالنا ربنا ونقول له يا رب انت مين، يقول انا اله ماري جرجس. فلما يبقى شعب ماري جرجس اتشفع زي ما تتشفع، بس شفيعك الرئيسي هو ماري جرجس، يدي لك الاحتمال، يدي لك التربيه الصالحه والنقيه، يدي لك حياه القداسه والنمو
كل يوم في معرفة شخص الرب يسوع المسيح. ربنا النهاردة في عيد ماري جرجس يدينا نطلع خطوة لقدام في حياة القداسة. نطلب من قلوبنا نقول له احنا خيبتنا تقيلة، ما عرفناش نبقى قديسين، بقالنا سنين وأيام ومش عارفين. تنعم علينا بالقداسة من عندك، تقدسنا فنتقدس، تدينا نحضر قداس، ولما يصرخ أبونا القدسات للقديسين نصير قديسين بالفعل عشان نتقابل مع القدوس، فنطلع من الكنيسة قديسين بعد ما ناخد القدسات. ربنا يدينا نرفع ايدينا ونطلب منه، نقول له يا رب قدسنا باسمك القدوس وبروحك القدوس يعمل فينا، فنمتلئ بالروح فنتقدس من الآن وإلى الأبد. آمين.